السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم رايحين نديرو مع بعضنا flan الطبقات. هذه التحلية صالحة رمضان بامتياز. هيا نبداو على بركة الله. جيبوا اي بسكوي، انا عندي بسكوي هذا، نحطه في الحليب ونحطه في هذا ال moule الاسطوري. نزيد نجيب هذا، نديرهم في الحليب ونحط في ال moule حتى نكملهم كامل. بعد ما كملت الطبقة الاولى تاع البسكوي تاعي، نولي ندير طبقه ثانية تاع ال flan. عندي هنا زوج كيسان حليب، وعندي flan، هاي عندي flan caramel، نحط ال flan. ونزيد نحط معاه مغرف نشا ونحركهم، نحطهم على النار يتقل برك، ونجيب نحط فوق طبقة البسكويت. نحركو بارد في بارد حتى يذوب النشا ونحطوه فوق النار. هاني حطيته فوق النار، نبقى نحرك حتى يغلي. كي يغلي بعد نحيه، نبقى نحرك هكا حتى يغلي. على هادي نصبوه هو سخون فوق البسكوي. هكذا نعدلو، نحطو في الثلاجة يبرد، نزيدو نديرو المرحلة. بعد ما عدلتو السطح تاعو، دركا نحطو في الثلاجة يبرد ونكملو المرحلة الجاية. بعد ما جمدنا ال flan نزيدو نديرو طبقه ثانية من البسكويت، نحطو في الحليب كما المرة الاولى، ونحط بالوحدة. حتى نخلصوهم. بعد ما درنا الطبقة الثانية فوق ال flan، دركا نوليو نديرو flan chocolat. حطيت الكاس الاول تاع الحليب، نزيد نحط الثاني. انا عندي هنا flan تاع الشوكولا تاع الكيلو، نحط 3 ملاعق flan الشوكولا. واللي ما عندوش تاع الكيلو يحط sachet من تاع les sachets، يحط sachet وحده. وعندي ملعقة كاكاو. وملعقه نشا، نحركوهم على البارد، نحركوهم بارد في بارد. بعد نحطوهم على النار حتى يهزوا الغليه ونحيوهم. ها هنا ال flan تاعي هز الغليه وتقال، دركا نحيه فوق الغاز. نحطو مباشرة كطبقه رابعه على البسكويت. ونحطوه في الثلاجة يبرد. عندي 150 غرام تاع الشيكولا، حكم درتها بالموس دقدقتها لا تسهل لي كي ندوبها على حمام مائي. دوك ندوبها ونرجع لكم. بعد ما ذوبت الشيكولا نحط لها زوج مغارف حليب سخان مليح. باه ما تجمدليش. زوج مغارف. حركها مليح. راهي سخونة، ذوبتها على حمام مائي. كنفرغوا الشوكولا تاعنا كطبقه اخيرة سخونة. هذه هي الطبقة الاخيرة تاع الشوكولا. نزيدو نحطوها في الفريجيدير ساعة وخلصنا بربي ان شاء الله. نزينو شوية. ان شاء الله نشوفوها في صحن التقديم. هذه هي النتيجة النهائية في صحن التقديم. ها قداه الطبقة عندنا. بنه رهيبة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسونيش ب les j'aime وب les abonnements، وشكرا.